مساكم الله بالخير والرضا والنعيم. طبعا توني قايم، ما ادري ايش السالفة، اني كنت بفتح لكم بث الصباح بس اني نمت. اول شي، ثاني شي صوتي رايح من البارح، من قبل امس، وش اسمه ما ادري ايش. طالع اجيب لي اكل عشان قاعد عيال نمشي من الرياض، بس والله هذا اللي ما حسبنا حسابه. نسيت افتح داخل، ايوه، والعيال كلهم نوم، بقعد اطق الباب لين يقومون. هذا اللي قاعد يطلع لول. منو قفل الباب؟ انا خليته مفتوح هذا الكراج. ها؟ ما خليك برا بس. عشان انك قمت تدق على جوال ما يرد، تدق على حمد. كم لك؟ يمكن 10 دقائق، ربع ساعة. اللي قلت بالغلط. ايش فيك قمت؟ الحمد لله. قوموا قوموا عيال، يلا خلينا نمشي. يلا يلا. بما انه عيال نوم، تعال بفتح بث، تعال بسولف وياكم. قوم يلا. حاتم. شوف اجاباته قاعد. مش على البيت، امشي. خلينا نصلي عليه. الله اكبر. ابوي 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 قوم، ابوي ابوي قوم قوم، ابوي ابوي انت نزل راسك. وعيد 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 قوم، يلا وعيد، يلا وعيد قوم، يلا قوم، خلينا نشيل غراضنا يلا عشان نمشي. يلا يا ولد اذن عشاء، يلا ابو عيد ما ابي تنام، يلا قوم. طبعا تو ركبنا السيارة، جاهزين؟ جاهزين على القصيم، ننزل حاتم وجهنا الحفر. بالسلامة. تمشي عليه؟ ها؟ تمشي عليه؟ اي زين نمشي. تبي؟ شيك شيك راسك عبود. طبعا يا جماعة تو تعشينا تعرفين، الحين ما اصور سنابات لان الوضع طفش، فكك انتم تعرفون كذا، رحت بسفرة مستانسين لما رجعت كذا. اصلا القصيم عشان اصور لكم. حس في داخلي من اليوم حرب ونزاع، اقولها في هوا. توصلون شيء يا رجال؟ سلام، دعناكم الله. يا الربع. لا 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 ارتباك والله. لا خلاص ما طلع وجهك، خلاص يا عمار. يا الربع تراهم ضيفين، تكفى اسمع. افتح space دقوا عليه، ترى بيرقد عشان ما نام. يلا والله بيرقد الضعيف يلا بعيد نايم طويل عند حرب. عارف عتم صيح صيح بسرعة. شوف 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 المرضى يبي قرد حاتم. هاي بس تعبون انتم. لا اله الا الله. والله سحب فيه لين قبل. لا حسن صلب انا، انا حالف صلبي يا حاتم، حالف يا ولد. لا حسن ابى اسلم عليه يا ولد. لا يبي يسلم عليه، عطوه عطوه يا ولد، فاقد الرجال. عطوه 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 يا ولد، ما يلحق هذا، ما يتعب ما يتعب يا ولد. تعال حاتم، حاتم اخلص. عزوز بيوديك. ابى اودعك انا، ما تبي. ايه ايه صاده. هات هات عندي امان، هات هات. ولدي ولدي. صل على النبي صل على النبي صل على النبي. قل لا اله الا الله. قال لا عزوز. حركات عزوز. تلو ايوه بس تمام. اسمع حط اسمع نزل ودوس عليه. دسم. لا كذا شوف. ايه يلا انت دورك. والله ما يجيك. شوف اصف اسمع اصف قص وشيل فوق اصف. جيبه. انا بعوضك ولد. زين بس مو قد. وايد قطعت الكاميرا. اوريك. جيب وجهه عليه وجهه عليه. ايه كذا. كذا الزمه ابلك الحين. انت متخفف. وش وش وصيت حت؟ دقيقة. لا توتر عادي كاميرا عادي. اسمع هذا ايه هذا مصيبة. بسم الله عليك. بسم الله. خلاص لا توتر لا توتر. بسم الله عليك. اصفق تراك تكفى. لا يقدم السيارة. ايوه يلا هوشه. جيبوا هاتوا قطوا. بدينا بملعب. اقرط فيه انا هذا. شوف اذنه هذا اذنه هذه. ها ما تنقطع اذنه. تعب. امسك. هذا بنصلب ان شاء الله يا الربع. صلبه. اي والله. اهم شيء لبس حفاظه. شوف لبس حفاظه. لمين؟ شوف يا عيب والله ماسك واحد اللون. بسرعة. ولدي طاح بين بزران. لا ما تصلح ما اقدر. ما عيد. ايه يا ولد لبس حفاظه. لا ولدي صارت في ايادي ليست امينه. لا والله اني مين بس ورعك قل الحياة. قل الحياة انت واشكالك. يا اخي حتى معاق. ترى زين يا اخي. ما له رقبة. لا يا ولد لبس حفاظه. ولا حتى يعني سرير بدون سروال. شو؟ ما يجي تنمر حلو. ترى يشبه بس والله شوف هو ايش بعد هنا ان شاء الله. طبعا كنسلنا حاتم ما هو بنازل. معكم ما قدر يتحمل ما اقدر ما اترككم ما اقدر. ما قدر يتحمل فقرر يروح معنا لاحقا. يا رجال فتح ملفات.